السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة الطبخ والصناعة. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم طورطية بالبطاطس سهلة التحضير ولذيذة بزاف وما كتاخدش منكم وقت طويل. تقدروا تحضروها كوجبة عشاء سريعة. تابعوا معايا الفيديو باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير، وإلا عجبتكم الوصفة ديروا لايك وخليوا لي تعليقاتكم. نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير، فرجة ممتعة. عندي في المقادير 4 حبات من البطاطس، الكمية كتبقى على حسب الرغبة نتاعكم. 4 حبات نتاع البيض، وعندي 2 حبات من البصل، وعندي القليل من المعدنوس. ندوزو دابا للطريقة نتاع التحضير نتاع هاد الطورتيه نتاع البطاطس. اول حاجه كناخدو البطاطس وكنقطعوها مربعات صغار. ومن بعد كناخدو البصل وتا هو كنقطعوه طريفات صغار. البصله خصنا نقطعوها رقيقه مزيان. من بعد ما قطعنا البصله كناخدو المعدنوس وتا هو كنقطعوه، نحاولوا نقطعوه حتى هو رقيق. من بعد كنضيفو داك المعدنوس المقطع كنضيفوه على البطاطس من بعد ما قليناها، وكنضيفو عليهم الفلفل الاسود والملح، وكنضيفو عليه الكفته حتى هي مقليه، وكنضيفو عليهم البصله. بالنسبه للبصله فانا ما كنقليهاش، دائما كنخليها هكاك كتعطي واحد المذاق احسن. ومن بعد غادي نضيفو عليه البيض. انا ضفت 7 ديال البيضات على حسب الكميه نتاع البطاطس والبصل اللي درتوهم. من بعد كنخلطوا الخليط. نحاولوا نمزجوا المكونات مع البيض. كنضيفوا الزيت على المقلاة ما خصهاش تكون كتلصق. قبل انا كنكون سخنت المقلاة عاد كنضيف لها الزيت، كندهنوا المقلاة كلها كندهنوها بالزيت، كنضيفوا تما الخليط نتاعنا في المقله. كيف ما كتشوفوا دابا الطورتيه نتاعنا طابت من التحت، واللي بين لينا هاد الشيء هما دوك الفقاعات اللي كتبان لكم في الجنب نتاع المقلاة. فكناخذوا واحد الطبسيل كنوضعوه فوق المقله، ومن بعد كنقلبوا فيه ديك الطورتيه. نحاولوا اننا نقلبوها بسرعه باش ما تضيعش. كيف ما كتشوفوا اللون تاعها احمر، يعني هي طابت من الفوق. ونحاولوا نردوها في المقله غير بشويه
باش ما تضيعش لينا، باش نطيبوها عاوتاني من الجهه الاخرى اللي كانت من الفوق. نحاولوا نضغطوا شويه من فوق من التغطيه نتاعنا. ومن بعد من 10 ديال الدقائق كنرجعوا نقلبوا الطرطيه نتاعنا باش ما تحمرش بزاف وتعطي لينا اللون نتاع الحموريه. فكنرجعوا نقلبوها مره اخرى وردوها في المقلاة على الجهه الاخرى. كنبقاو نستمروا كنقلبوا في الطرطيه نتاعنا حتى كطيب لينا من الداخل. فاش تدخلوا السكين اولا الفرشة في الطرطيه نتاعكم وتجيكم قاصحه من الداخل فغتكون صارت جاهزه. هذا هو الشكل النهائي نتاع الطرطيه. انا زينتها بالطماطم صراحه جا الشكل نتاعها زوين بزاف كيف ما كتشوفوا في الفيديو. هاد الطرطيه انا دائما كنحضرها وخصوصا الوجبه ديال العشاء، فهي سريعه واقتصاديه وقلت علاش لا نشاركها معكم وتا نتوما تبقاو كتحضروها. كتجي بنينه بزاف الشكل نتاعها زوين. كنتمنى ان الوصفه نتاع هذا النهار تكون عجباتكم، وإلا عجبتكم الوصفه ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل جديد ان شاء الله. هانتوما كيف ما كتشوفوا الطورتيه نتاعنا من الداخل كتبان بنينه ما شاء الله. كنتمنى انكم تجربوها. وفي النهايه نتاع الفيديو بغيت نقول لكم شكرا على المشاهده، وما تنسونيش بالتعليق الزوينه نتاعكم اللي كتحفزني وكتشجعني، واللي جرب الوصفه يقول لي في التعليق كيفاش جات ليه واش عجباتو. على ما كنظن الا كلكم جربتوا الوصفه بهذه الطريقه اللي انا حضرتها بها معكم فكلكم غتعجبكم حيت كتجي بنينه وكتجي رائعه.